اجتماعنا فيه اجتماعا مرحوما، أن تجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ألا تجعل فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم ثم أما بعد، فإن ربي جل وعلا يخاطب نبيه في كتابه الكريم فيقول له: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. تعالوا بنا نرى تأويل هذه الآية وتطبيقها في حياة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو سيد الدعاء وسيد الهداة وسيد الأئمة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نقرأ قول الله سبحانه وتعالى، نقرأ قول الله تعالى: قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. النبي صلى الله عليه وسلم يجزم أنه على الحق البحث، صح؟ لا تخاليه في ذلك ريبة، لا يخامره في ذلك شك. الله جل وعلا قال له: فتوكل على الله إنك على الحق المبين. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. لكن في مقام الحوار والتخاطب والتحاور مع الآخر يكون هذا التنزل لكي نقف على أرضية مشتركة، واحد منا على الحق واحد على الباطل. تعالوا نبحث معا عن الحق لكي نستقيم عليه، وعن الباطل لكي نتجنبه. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. هذه لقطة من لقطات تأويل قوله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. الآية التي بعدها يقول ربي جل جلاله: قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. أجرمنا إذا كان حديث عن النفس عبر بكلمة أجرمنا، ولا تستخدم في الغالب إلا في الزلات والسقطات والأخطاء والمشاكل. أما تعملون كلمة عمل تحتمل الصلاح وتحتمل الفساد، فاختار أن ينسب إلى نفسه في مقام التحاور والتخاطب هذا: قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. ثم فوض الأمر إلى الله جل جلاله فقال: قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. ويؤكد القرآن الكريم هذا المعنى فيقول: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، ليس بالحسنى بل بالتي هي أحسن، إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. انظر إلى قوله تعالى: وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. إنه يبعث في أهل الكتاب همة التعاون والتآلف وليس التنافر والتباغض. إن إلهنا واحد، وإنه قد أنزل إلينا وإليكم كتبا كريمة نؤمن بها جميعا، فلماذا الشقاق والخلاف؟ تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. تعالوا بقى ناخد بقى لقطات عملية ومواقف تطبيقية في حياة النبي مع أفراد بأعيانهم، ونبدأ بموقفه مع عتبة ابن ربيعة، سيد في قومه مقدم في عشيرته. جاء للنبي
عليه الصلاة صلى الله عليه وسلم يساومه على ترك الإسلام، وقدم بين يدي مساومتهم مجموعة من التهم تستفز الحليم وتخلي اللي عنده روية واللي عنده أناه يخرج عن صبره وعن حلمه وعن رزقه. اسمع ماذا قال. قال: يا ابن أخي، إنك منا حيث علمت من السطة في العشيرة، أنت من عيلة كبيرة لها شأنها، والمكان في النسب، وإنك أتيت قومك بأمر عظيم فرقت به جماعتهم وسفهت به أحلامهم وعبت به آلهتهم ودينهم وكفرت به من مضى من آبائهم. طيب، فاسمع مني، أعرض عليك أمورا تنظر فيها لعلك تقبل منها بعضها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: قل يا أبا الوليد أسمع. حاضر، أسمع. رغم أن هذه المقدمة فيها شيء من الاستطالة وتلبيس الحق بالباطل، النبي صلى الله عليه وسلم تجاوز عنها وقال له: خلينا نسمع. حاضر، اتفضل. نعم. فقال: يا ابن أخي، إن كنت إنما تريد بما جئت به من هذا الأمر مالا جمعنا لك من أموالنا حتى تكون أكثرنا مالا. أنت عايز فلوس، خلاصة، ويعني هات كما يقولون هات من الآخر. هل تريد بهذا الذي جئت به مالا أن تكون صاحب غنى وصاحب وفرة؟ إن كان ذلك كذلك جمعنا لك من أموالنا حتى تكون أكثرنا مالا، وإن كنت تريد به شرفا سودناك علينا حتى لا نقطع أمرا دونك، وإن كنت تريد به ملكا ملكناك علينا، وإن كان هذا الذي يأتيك رأيا تراه لا تستطيع رده عن نفسك، وسواس قهري ولا مشكلة متلبس بالجن ولا حاجة، لا تستطيع رده عن نفسك، طلبنا لك الطب وبذلنا فيه أموالنا حتى نبرئك منه، فإنه ربما غلب التابع على الرجل حتى يداوى منه. احنا متفاهمين الموضوع ده وعارفين ان ده بيحصل يعني، ومستعدين نبذل مجهود لحد ما نشفيك ونخرجه منك. فإنه ربما غلب التابع القرين يعني، ربما غلب التابع على الرجل حتى يداوى منه، حتى إذا فرغ عتبة والنبي صلى الله عليه وسلم يستمع منه قال له: أو قد فرغت يا أبا الوليد؟ خلصت؟ فقال: نعم. فقال صلى الله عليه وسلم: اسمع مني، بسم الله الرحمن الرحيم، حامين، تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون، وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. وظل النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ عليه هذه السورة. تقول بعض الروايات ظل يقرأ معه حتى بلغ موضع السجدة منها، فسجد النبي صلى الله عليه وسلم. عتبة حط إليه ولا ظهره كده وقعد يسمع للنبي عليه الصلاة والسلام ما يقوله له. فلما فرغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يعني قد سمعت يا أبا الوليد ما سمعت، فأنت وذاك، فكر، اتخذ قرارك وشوف هتعمل ايه. فقام عتبة إلى أصحابه فقال بعضهم لبعض: نحلف بالله لقد جاءكم أبو الوليد بوجه غير الوجه الذي ذهب به، مش هو الوجه اللي احنا بعدين. نحلف بالله لقد جاءكم أبو الوليد بوجه غير الوجه الذي ذهب به. فلما جلس إليهم قالوا: ما وراءك يا أبا الوليد؟ نعم. فقال: ورائي أنني قد سمعت قولا والله ما سمعت مثله قط، والله ما هو بالشعر ولا بالسحر ولا الكهانة،
يا معشر قريش أطيعوها واجعلوها بي، خلوها في رقبتي. يا معشر قريش أطيعوني واجعلوها بي، وخلوا بين هذا الرجل وبين ما هو فيه فاعتزلوه، فوالله ليكونن لقوله الذي سمعت منه نبأ عظيم، فإن تصبه العرب فقد كفيتموه بغيركم. إذا العرب كلموه وانتصروا عليه وهدوه فقد كفيتموه بغيركم، وإن يظهر على العرب فملكه ملككم وعزه عزكم وكنتم أسعد الناس به. لحظة عقل، لحظة صفاء. فقالوا سحرك والله يا أبا الوليد بلسانه، سحرك والله يا أبا الوليد بلسانه. فقال هذا رأيي فاصنعوا ما بدا لكم، اللي عندي قلتوا اتخذوا قراركم زي ما انتم عايزين. عندما نتأمل في معطيات هذه القصة، الرجل قدم يعني كلامه أو قدم لكلامه بمجموعة من التهم، ثم ظل يعرض عروضا في غاية السخف، وكأنها تتهم النبي صلى الله عليه وسلم في أصل نيته وأصل مقصوده وأصل ذلك. لم يستفزوا هذا الباطل ولم يخرجوا عن حلمه، وما كانت تزيده جهالة الجاهل عليه إلا حلما، سواء جهالة في المنطق أو جهالة في المضمون أو في طريقة التعبير، أي كان نوع الجهالة لا تزيده جهالة الجاهل عليه إلا حلما. لم يقاطعه، ظل يستمع له طوال الوقت ويقولون إن المحاور الجيد مستمع جيد. لا تقاطع من يحاور مهما بدأ في كلامهم الاستفزازات والانتهاكات يعني لقواعد اللياقة الحديث ونحو، استمع إليه تماما حتى أفرغ من حديثه تماما. بل بعد أن فرغ قال أو قد فرغت يا أبا الوليد؟ قال نعم. قال فاسمع مني، فأعطى الفرصة كاملة يعرض ما عنده، استمع إليها جيدا، ثم كان جوابه بآيات من كتاب الله عز وجل جعلت أبا الوليد يرجع بوجه غير الوجه الذي ذهب به. هناخد لقطة أخرى مع عدي بن حاتم الطائي. خلينا أولا يعني نتعرف على قبيلة الطيب. هذه القبيلة من القبائل التي قاومت الإسلام بشدة ولفترة طويلة، وعندها خلفيات قبلية وعقائدية وسياسية تجعل دخولها في الإسلام أمر في غاية الصعوبة وفي غاية العسر وفي غاية الوقت. يعني أولا كانت من فروع ربيعة القحطانية، وهي أبعد ما تكون عن فروع قريش العدنانية. عندنا قحطان وعندنا عدنان، والتباين القبلي له دوره وتنعكس آثاره في العلاقات بين الناس. احتقانات قبلية موجودة، وكان لها صنم خاص بها اسمه الفلس. ده حاجة كبيرة جدا تشد بها الرحال وتزار من كل مكان، وصنم كبير له رمزية وله تاريخ، برضه خصوصية دينية تجعل مسافة بينها وبين قبول الإسلام مسافة بعيدة. جزء منهم تنصر وراح تحالف مع الرومان تمثل العالم الأول في ذلك الوقت، فهم حلفاء لدولة قوية تمثل العالم رقم 1 على مستوى العالم في ذلك الزمن. أضف إلى هذا أنهم في أنفسهم قبيلة قوية جدا، حتى ما كانش حد يقدر يخطي ويسافر إلا إذا كان له جوار من أحد من قبيلة الطيب، يعني يحميه. لما يمشي ويسافر وينتقل من بقعة إلى بقعة يكون في جوار أحد من هذه القبيلة. المجموعة العوامل دي القبلية والدينية والسياسية تخلي المسألة في غاية التعقيد، وتفكيرهم في الإسلام يكون متأخر جدا. وبرضه خد بالك فيه أيضا بعد آخر، إن من أبناء هذه القبيلة كعب بن أشرف
الزعيم اليهودي الذي ناصب المسلمين الأعداء في كل مكان وألب على حربهم وعلى عداوتهم الدنيا كلها. لقد كان أبوه من طي وأمه من بني النضير، فهذا بعد آخر. فمن أبناء هذه القبيلة ذلك الرأس الماكر المحارب الموعن في البغض والحقد والكراهية والعداوة. طب القبيلة اللي بهذه المواصفات كان على رأسها عدي ابن حاتم الطائي، معروف طبعا والده مضرب الأمثال في الدنيا كلها في الكرامة وحسن الضيافة. بس الدنيا بدأ يشعر عدي إن مكانته بدأت تهتز في الجزيرة، والبساط يسحب من تحت رجليه، فحقد على النبي عليه الصلاة والسلام حقد شديد جدا، حتى عبر عنه فقال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم حين بعث فكرهته أشد ما كرهت شيئا قط. حاجة بغضها كان يمر النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الإسلام في حساباته يعني زوال كل الدنيا والهالات والبريق اللي حواليه. لكن مرت الأيام وفتحت مكة ودخل الناس في دين الله أفواجا، وجاء نصر الله والفتح وأسلمت هوازن، والنبي صلى الله عليه وسلم أرسل السرايا تهدم الأصنام التي تعبد من دون الله، وكان من بينها سرية علي بن أبي طالب بعثها إلى قبيلة طي لتهدم صنم الفرس هذا، وقاوم الطي عن إلهها مقاومة شديدة، بذلوا جهودا مضنية وعنيفة جدا في المحاماة والمدافعة عن هذا الصنم الذي يعبدونه، وفروا في كل مكان وتفرقوا شزر مزر وأسر بعضهم، وعدي الدنيا ماشية حواليه، ففر إلى حلفائه من ملوك الشام عشان يلحق بالدولة الأم اللي بتمثل العالم الأول في ذلك الزمن. وأسرت أخته أخذت أسيرة، النبي صلى الله عليه وسلم من عليها بغير فداء، حمو عزيز قوم ذلك كان بنت سيد قوم أهل، فمن عليها لم يطلب لا فداء ولا فلوس، من عليها بغير فداء، فانطلقت إلى الشام تدعو أخاها إلى القيوم على النبي عليه الصلاة والسلام، وقالت: لقد فعل فعلة ما كان أبوك يفعله، لقد فعل فعلة ما كان أبوك يفعلها، ائت لي راغبا أو راهبا. وأخذت يعني من هي تراغبه أن يروح النبي عليه الصلاة والسلام. فيقول علي: فخرجت حتى أقدم على رسول الله بالمدينة، فدخلت عليه وهو في مسجده، فسلمت عليه. نعم، فقال: من الرجل؟ فقلت: علي بن حاتم. فقام النبي صلى الله عليه وسلم فانطلق بي إلى بيته. ده مش شخص عادي، يوصل كده من شديد يعظم كل عظيم في قومه. انطلق به مباشرة إلى بيته، ثم الله جل وعلا يهيئ لنبيه هذه اللقطة إن يقرأها عليه ويستفيد منها. فوالله إنه لعامل بي إلى بيته إن لقيته امرأة ضعيفة كبيرة فاستوقفته، فوقف لها طويلا تكلمه في حاجته. فقلت بنفسي: والله ما هذا بذلك. تقف واحدة ست في الشارع، الأخ يعطل الورد ويقف يسمع لها إلى أن تفرغ من حديثها بالكلية. والله إن هذا ليس الملك. ثم يقول علي: ثم مضى بي رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيته، حتى إذا دخل تناول وسادة محشوة ليفا فقذف بها إلي وقال: اجلس على هذه. فقلت: بل أنت. فاجلس عليها. فقال: بل أنت. نعم. قال: فجلست عليها، وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأرض. فقلت لنفسي: والله ما هذا بأمر الملك. لا، دي قصة ثانية. الرجل خبير، هو حليف للدولة الرومانية
وادخل على الملوك وملوك الشام، يعني راجل دولة كبير. فخلط الملوك والوجهاء والكبراء ويعرف كيف يتصرفون وكيف يتعاملون. ثم أخذ النبي صلى الله عليه وسلم يناقشه. لم يناقشه مناقشة تبكيت ولا توبيخ ولا تقريع. أين حلفاؤك من الرومان؟ فين الرجالة بتوعك؟ وين الماضي؟ وين؟ مفيش الكلام ده خالص. بل لم يسأله ماذا تريد؟ أخذه مباشرة إلى بيته إكراما له صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم اهدنا يا رب سواء السبيل. النبي صلى الله عليه وسلم قال يا علي أسلم تسلم، أسلم تسلم، أسلم تسلم. قالها ثلاثة. نعم. فقلت إني على دين. تعالي ندخل في الدين. أنا عندي دين وأنا على دين. إني على دين. فقال أنا أعلم بدينك منك. أنت أعلم بديني مني؟ قال نعم. ألست من الركوسية؟ الركوسية فرقة من فرق النصارى، لها مجموعة من العقائد الخاصة بها، ومنها تعبير يقول لك الارتكاسية. الارتكاسية أن تظهر فجأة في الخلف صفة من صفات السلف كانت قد انقطعت فترة طويلة. النبي صلى الله عليه وسلم أخبره أنه أعلم بدينه منه وأنه من الركوسية، وقالوا ألم تكن تأكل مرباع قومك؟ أنت كنت بس القوم ياخذوا 25% من ثروات الشعوب المقهورة تطلع لك تأكل مرباع قومك. عمنا ما فيش عندنا مرباع ولا مخمس، عندنا الزكاة 2.5%، ولا تنبغي لمحمد ولا لآل محمد. عشان تبقى المسائل ايه؟ النبي صلى الله عليه وسلم ملوش علاقة بالزكاة. إن الصدقة لا تنبغي لمحمد ولا لآل محمد، تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم. ألست من الركوسية وأنت تأكل مرباع قوم؟ فقلت بلى. فقال لي فإن هذا لا يحل لك دينك. دينك الذي تؤمن به لا يحل لك هذا الذي تأكله سحتا وحراما. إذا قال فلم يعد أن قالها فتواضعت لها. حسيت أنا واحد عارف القضية كويس جدا. قال صلى الله عليه وسلم أما إني أعلم ما الذي يمنعك من الإسلام. أنا عارف أنت مش عايز تسلم. أما إني أعلم ما الذي يمنعك من الإسلام. نعم. لعلك تقول إنما تبعه ضعفة الناس ومن لا قوة لهم. شايف اللي حوالينا ناس الضعفة مساكين. لعلك تقول إنما اتبعه ضعفة الناس ومن لا قوة لهم وقد رمتهم العرب كلها تكلمت ضدهم. ثم قال أتعرف الحيرة؟ فقلت لم أرها وقد سمعت بها. فقال والذي نفسي بيده ليتمن الله هذا الأمر حتى تأخذ الضعينة من الحيرة حتى تطوف بالبيت في غير جوار أحد. في غير جوار أحد. بدأ يسترجع شريط الذكريات. فقلت في نفسي فأين دعار الطيب الذين سحروا البلاد؟ الصعيدة المرأة الراكبة على جبل تخرج من العراق إلى مكة لوحدها في غير ما جوار أحد. ده الدعار والحرمية قطاع الطرق اللي في قبيلة لوحدها يولعوا الدنيا، فكيف لو انضم إليهم الدعار من بقية القبائل؟ فأين دعار طيب الذين سعروا البلاد؟ ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم ولا تفتحن كنوز كسرى ابن هرمز. شوف قوة عظمى ضخمة عالمية كبرى سيفتحها الله على يد المسلمين. فقلت كسرى ابن هرمز؟ فقال نعم كسرى ابن هرمز. ولا يبذلن المال حتى لا يقبله أحد. المال هيفيض. يعني كنت شايف إن إحنا ضعفاء أو إحنا فقراء أو إحنا في حالة خوف وانهيار أمني. انتبه، ستخرج الصعيدة من الحيرة حتى تطوف في البيت من غير ما جوار أحد. سينتشر الأمن والاستقرار في أنحاء البلاد.
خايف من الفقر، اسمع، ستفتح كنوز كسرى ابن هرمز وستنفق أمواله في سبيل الله ولا يبذلن المال حتى لا يجد من يقبله الناس. ما تستعجلش، الأيام قادمة، فلا يغلبن مغالب الغلاب ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. النبي عليه الصلاة والسلام بشره بهذه البشارات التي ربط الله بها على قلبه واستخرج بها من نفسه مخاوفها وسكب فيها برد السكينة والطمأنينة واليقين، ثم أخذ يحدث وبعد هذا فيقول: فهذه الصعينة، لقد رأيت الصعينة تخرج من الحياة فتطوف بالبيت في غير ما جوار أحد، ولقد كنت في من فتح كنوز كسرى. أنا بنفسي كنت واحد من الجيش اللي فتح كنوز كسرى، والذي نفسي بيده لا تكونن الثالثة، لترون ما قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم ما دام قد قالها، ولا يبذلن المال، سوف يفيض المال حتى لا يجد أحد يقبله. لقطة من لقطات البلاغ النبوي والحكمة النبوية في الدعوة إلى الله عز وجل، ما أحوجنا إلى تعلمها والاستفادة منها في خطابنا الدعوي من حيث المضمون ومن حيث طريقة الأداء، في غير تحريف، في غير غلو ولا جفاء. لأن من الناس من ينبطح في خطابه الدعوي فيجعل الباطل حقا والليل نهارا والتشبيه والتثليث توحيدا وإيمانا، وهذا باطل صراح. وفي المقابل أيضا من لا يكاد يقر بفضيلة لخصمه قط، ولا تطيق أذنه أن يستمع إلى شيء من الخير ينسب إليه قط، وبالعدل قامت السماوات والأرض. إن الله جل وعلا قد أرسل رسله وأنزل كتبه لكي يقوم الناس بالقسط. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. إن الله جل وعلا يقول: من أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. بالعدل قامت السماوات والأرض. ومن باب أولى في خطابنا الدعوي مع إخواننا المنتسبين إلى جماعة المسلمين على قصور في بعضهم وتفريط في بعضهم وعلى نقائص تنسب إلى بعضهم، لا ينبغي أن نجعل من أخطائهم ومن أغلاطهم زنازين نحبسهم داخلها، ولا نراهم إلا من خلالها، ولا نقرأهم إلا بعين تقع على الزلات دائما وعلى العثرات دائما وعلى الصمت دائما. إن المرء يوزن بحسناته وسيئاته، والأمر والمسلم بما غلب عليه. المسلم بما غلب عليه حكمة نبوية في البلاغ الدعوي وفي الخطاب الإيماني، ما أحوجنا أن نستلمها وأن نسترشدها في خطابنا الدعوي في واقعنا المعاصر. أسأل الله جل وعلا أن يشرح صدورنا وأن ينور قلوبنا وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يحمينا وإياكم في أحسن الأمور عنده وأجملها عاقبة. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وشكر الله لكم، وسلام الله عليكم.